أيضا يمكن استخراج قيمة من قيم حقل من خلال حساب الحقل، مثل تحويل المساحة المترية كما تم شرحه من خلال ال field calculate. أما بالنسبة لحساب الكثافة السكانية، بنفس العملية الحسابية اللي قمنا باستخدامها في المساحة بقدر أستخدم الكثافة السكانية. طبعا الكثافة السكانية اللي هو عدد السكان على المساحة بالكيلومتر، ولأنه عندنا المساحات خاصة في الأحياء قليلة جدا جدا، فأنا بقدر أعمل الكثافة السكانية بالمتر المربع. برجع على ال ArcGIS وبروح على طبقة ال sector، بروح على أي حقل أنا بدي إياه، بعمل right click و field calculate. نقدر إحنا نختار هون null عشان ترجع قيم هذا الحقل null، نختار هاي، نختار هذا ال expression null، صار عندنا القيم فارغة. نرجع right click وبنعمل calculate field، وبنروح على حقل اسمه عدد السكان، بنقسمه على المساحة، المساحة المترية. نضغط على موافق، تظهر عندنا الكثافة السكانية في كل حي. عندنا أعلى كثافة سكانية في هذا الحي. وأيضا في طريقة لحساب الحقل لاستخراج قيم معينة بالترتيب. فمثلا لو في عندنا كود الأحياء، بنروح على كود الحي، هي في عندنا كود الأحياء، بدي أطول قيمة معينة من الكود اللي هي رقمها 30. شو المقصود برقم 30؟ رقم 30 اللي هو رقم المحافظة. لنفرض إنه ما في عندي حقل اسمه رقم المحافظة، هي في عندي ال gov ID رقمه 30. لنفرض إنه ما في عندنا هذا الحقل وبدنا نقوم بإنشاء واستخراج حقل، قيم هذا الحقل مستخرجة من حقل موجود. بروح بضغط right click على الحقل اللي بدي أعبي فيه البيانات الجديدة. في البداية بقوم باختيار الدالة اللي بدي أقوم باستخدامها من خلال هاي اللغة الأركيد. من خلال هذا الخيار بنختار على text، بعديها بنختار على الدالة mid، نضغط عليها double click، وداخل القوس بنختار اسم الحقل اللي بدنا نقوم باشتقاق أو باستخراج بيانات من داخله اللي هو code sector. بعدها بنعمل فاصلة، بنحط رقم 3 فاصلة رقم 2. شو المقصود ب3 و2 وترتيبهم؟ رقم 3 يعني القيمة رقم 3، 1 2 3، في عندنا حرف ال S وال U وهاي الإشارة رقمهم 3، ما بعدهم اللي هو رقم 3. رقم 2 لو جمعنا 2 زائد 3 رقم 5، 1 2 3 4 5 اللي هو 0. فبيتم استخراج القيمة 3 وجنبها القيمة 0. نضغط على apply، بنشاهد ظهر عندنا رقم 30. رقم 30 من وين جبناه؟ زي ما شرحت قبل شوي، رقم 3 اللي هي القيمة بعد الترتيب رقم 3، ورقم 2 بقوم بجمعه بالقيمة الأولى بيطلع عندي الرقم 5، وترتيب القيمة رقم 5 1 2 3 4 5 اللي هي 0. فمثلا لو غيرنا رقم 2 خليناه لرقم 6، خلينا الرقم 2، بدلنا الرقم 2 برقم 6، الرقم 3 اللي هو ترتيب القيمة رقم 3، ترتيب الحروف أو الكلمات 1 2 3، بعدها في عندنا الرقم 3، و3 زائد 6 يساوي 9. بنعد 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. من رقم 3 لرقم 5 راح يتم استخراجه. نضغط على apply، تظهر القيمة اللي أنا شرحت لكم هذا الكود كيف بكون بإنشائها. أما إذا أنا كنت باختيار نوع التعبير بلغة ثانية اللي هي ال Python 3، كتابة ال expression بيختلف تماما عن الكود في الأركيد. بكون باختيار الحقل عند اختيار لغة ال Python 3، double click عليه، بنزل بهاي الطريقة بين علامتين تعجب، بكون بفتح هدول العلامات، بكتب القيمة رقم 3 نقطتين فوق بعض الرقم 5، نضغط على apply، ظهر عندي القيمة رقم 3. كيف جابها؟ بنعد 3 حروف، 1 2 3، القيمة الرابعة اللي هي رقم 3 بتظهر عند كتابة أو إدخال الرقم 3. أما الرقم 5 بنفس الطريقة بقوم بالعد 1 2 3 4 5 اللي هو 0، فتم استخراج رقمين أو قيمتين من هذا الكود. إذا أنا كنت بإدخال رقم 3 فقط، رقم 3، فبيتم اختيار القيمة اللي ترتيبها الثالث. أما زي ما حكينا قبل شوي نقطتين فوق بعض لكن بدون قيمة تانية، هاي apply، فبيتم اقتطاع هدول القيم من الترتيب الثالث. هاي الترتيب الأول، هاي الترتيب الثاني، وهي الترتيب الثالث، وفي عنا الترتيب الرابع إلى آخر الترتيبات بيتم نقلهم استخراجهم داخل هذا الحقل المطلوب. ولو عكسنا قيمة 3 خليناها على الجهة اليمين 3، نعمل apply، بتم عكس القاعدة. تم استخراج ترتيب أول 3 حروف. أيضا نقدر ندخل قيم minus، هاي minus 3، نعمل apply، ظهرت هاي النتيجة. فأنا بترك لكم المجال تجربوا كتابة أرقام داخل هدول العلامتين وشاهدوا النتيجة. فهيك احنا قمنا باستخراج بيانات من بيانات موجودة عندنا، وهذا التحليل، وهذا نوع من أنواع التحليل. كما ذكرنا في بداية هذا الفيديو أن التحليل بيتم اشتقاق بيانات من بيانات أصلية. هاي البيانات الأصلية قمت باستخراج بيانات جديدة من الأصلية.